خير سلامتك سلامتك، هاتي عنك هاتي عنك. خير سلامتك، شو صار؟ طيب طيب ما علي اخذك على المستشفى، بس خلينا نطمن. لا لا خلص ما في داعي، بس شوي. ليك المستشفى قريبة، خليني بس نطمن عليك. تفضلي تفضلي، ليك السيارة قريبة. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. أنا آسف بس ما علي أعرف شو اسمك؟ مقبولة. شو اسمك؟ مقبولة. شو هي المقبولة؟ أنا اسمي مقبولة. Okay. طيب أنا وين شايفك؟ ما بعرف، بس أنا كمان شايفتك بس ما عم بتذكر وين. على كل حال أنا مو من هون، أنا من حلب، فأكيد مخربط أو مشبهني لشي حدا. لا أنا ماني مخربط، متأكد إني شايفك. والله ما بعرف، بس أنا كنت هون أدرس بكالوريا هون يعني. طيب ما عليه تقولي شو اسم المدرسة يعني، بلكي درسنا فيها سوا؟ مدرستي اسمها الخنساء، بس ما أظن أنك تكون فيها يعني، لأنه هي مدرسة داخلية وللبنات بس. مدرسة داخلية؟ ايه. لا ما والله أنتي. شو بك؟ لك أنتي أنتي ايه أنتي. في شيء؟ لا لا ما في شيء، ما عليه تنتظريني دقيقة بس، دقيقة صغيرة. دقيقة وراجع لك. الو، ايه لؤي؟ اسمع، بتترك كل شيء من ايدك بتيجي فورا على مشفى الاسد الجامعي. مشفى؟ خير شو في؟ لك ما في شيء، خير خير، محضر لك مفاجأة بتطير العقل، تعا فورا. ايه طيب طيب، يلا bye. في افهم بس شو عم بيصير؟ لا تاكلي هم، بعد نص ساعة رح تعرفي كل شيء. بس أنا لهلا ما فهمت شيء. مو ضروري، بس بدي أسألك سؤال. أنت متزوجة شيء، خاطبة، مرتبطة، بتحبي؟ بلشنا بهي الأسئلة يعني؟ وما بنعرف لوين بتقفل القصة. لك لا لا ما تفهميني غلط، يعني بس سايريني وجاوبيني. طيب أنا لا متجوزة ولا خاطبة، بس في بحياتي حدا، بس بتصدق إذا قلت لك أنا ما بشوفه أبدا. ليش بقى؟ الشاب اللي بحبه هون بالشام صار لي زمان ما ملتقي فيه، يعني بدك تقول أكثر من شي 6 سنين، من أيام المدرسة. كان يجي بيسهر هيك تحت شباكي كل الليل، وأنا بنزل كل سنة على الشام على أمل إنه ألتقي فيه، بس ما بتزبط. إيه الحمد لله الحمد لله لك. أنا تأخرت وصار لازم أمشي. الله يوفقك، بس دقيقة انطريني بس دقيقة. شو لقوا بقلبه؟ لقوا هذا الزلمة اللي وقع من زمان وقت كنا لك ما لقوا، هو طلعوا عم يكذبوا علي، طلع من خالته الزلمة. شو استاذ لؤي، شو المفاجأة؟ ايوه نحن جايين خناقة؟ ايه ها جايين خناقة؟ لك والله انت ما بيلبق لك. بحب عرفك غسان. انت؟ انت؟ غسان؟ غسان؟ لك شكلهم ماتوا هدول. لا يا اجدب، هلا عاشوا. لك شلون هلا عاشوا؟ لك خلينا نطلب دفن الموتى، الاسعاف، نجدة، حي الله قصة. لا دفن موتى ولا شيء، تعال نجيب المأذون. السلام عليكم. لكأنه صار لنا 51 حلقة عم نشوف هالمسلسل، وأبصر كم سنة عم نحاول نعرف اسم هاي البنت اللي بيشوفها غسان من على الشباك تبع المدرسة الداخلية، وآخر الشيء بيطلع اسمها مقبولة. مقبولة؟ إيه، مقبولة منك يا سيد، مقبولة. كتر خيرك يا سيد لؤي، شكرا على جهودك.